السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة مربع الأعمدة بشكل جديد لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي بطريقة مميزة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفين ده شكلها. بنستخدم فيها غرزة العمود بلفة والعمود بلفة اللي هو طبعا بيكون جاي ساقط بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هي غرزة عمود بلفة، بس هي تكاية صغيرة بنعرف فيها ازاي نشتغل العمود الساقط وفي اي مكان بالظبط. هنشتغل مع بعض بمجموعة من الالوان، وطبعا اللون الاسود بيكون هو على حواف المفرش بتاعنا، لكن بنستخدم اكتر من لون داخل المربع بتاعنا زي ما احنا شايفين، وفي النهاية خلاص بيكون معانا اللون الاسود. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنسيب مسافة من الخيط وهاجي عند 2 من الأصابع بلف دائرة سحرية، بلف الخيط بالشكل ده وارجع تاني للأمام، بجيب الخيط عكس الخيط بشكل حرف الإكس والف تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية. بتكون عندي على ايديا حلقتين، الحلقة الأولى بدخل تحتها بالإبرة وبكون فوق الحلقة التانية، هسحبها من تحت الأولى، هلف ايدي واحدة واحدة واخرج الخيط من على ايديا بالراحة بحيث يكون عندي طبعا اتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. الخيط الغير متصل بالبقرة باخد بالي منه وبحافظ عليه لانه اللي هيقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، والخيط المتصل بالبقرة برفعه على ايدي وببتدي اشتغل. بتكون كده عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل دوت. انا قفلت الدائرة السحرية وارتفعت سلسلة. السلسلة دي اتفقنا مع بعض قبل كده وقلنا في اكتر من حلقة ان هي بتقوم بدورين. الدور الاول هي خلاص عملته وهي قفلت لي الدائرة السحرية. الدور التاني ان هي بتكون جزء من ارتفاع اول غرزة بنشتغل بيها. طيب لو انا بشتغل بغرزة الحشو مش هرتفع تاني، لكن لو هشتغل غرزة ليها ارتفاع اكتر هرتفع بقية العدد اللي ناقص عندي. طيب هنشتغل بغرزة العمود بلفة، وغرزة العمود بلفة بتكون ارتفاعها 3 سلاسل، اذا فاضل لي كمان على السلسلة دي كمان مرتين يعني سلسلتين، كده 2 3. هعتبر الثلاث سلاسل دول اول عمود بلفة موجود عندي. هدخل داخل الدائرة السحرية بتاعتي وهشتغل كمان 2 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ عفوا، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل الفراغ بتاعي اسحب الخيط واخرج، كده موجود عندي على الابرة 1 2 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كمان عمود، كده رقم 3. وبنقول رقم 3 لاني بعتبر 3 سلاسل ارتفاع اول عمود موجود عندي. هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وهدخل تاني في نفس الفراغ اشتغل كمان 3 عمود بلفة. لو انت حاسة ان المركز او سنتر الدائرة بتاعك واسع بتشد خيط البداية، بتبتدي تضايقي ايه المركز بتاع الدائرة السحرية بتاعتك. هدخل كده عمود 2 3. بعد كل 3 عمود بلفة بنكون 4 مجموعات، كل مجموعة منهم ب3 عمود بلفة. بعد كل 3 عمود بلفة في سلسلتين مسافة 1 2. كده كونا مجموعتين مكونين من 3 عمود بلفة. فاضل لي تالت مجموعة مكونة من 3 عمود، كده 1 2 3. سلسلتين 1 2. لسه حاسة ان سنتر او مركز دائرة واسع بشد شوية. فاضل لي اخر مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة، 1 2. وفي تالت عمود موجود عندي ببتدي اغير اللون اللي بعده. ببتدي قبل ما ناخد اللون الجديد الف الخيط على الابرة، ادخل فراغي، هلف الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب بالشكل ده خلاص انا قبل ما اكمل العمود الاخير طرف الخيط بقى هشده، بقفل المنتصف بتاع المربع بتاعي زي ما احنا شايفين. طيب انا كده خلاص وصلت للعمود التالت في اخر حلقتين فيه. هجيب اللون الجديد والف حلقة على الهواء واقفلها كمان عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الابرة بالشكل ده، وابتدي ارتفع اخر سلسلتين 1 2. هسحب كل الخيوط اللي احنا شايفينها دي معايا في الخلف. هروح فين دلوقتي يا بنات؟ بقى شايفين 3 سلاسل ارتفاع اللي ارتفعناهم في البداية، 1 2 رقم 3 بدخل فيها
واخلي معايا كل الخيوط عندي على الابرة والف الخيط واخرج من تحتهم كلهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. بالشكل ده احنا كده كملنا اخر عمود وضفنا اللون الجديد بتاعنا. طيب السطر اللي جاي برتفع في نفس المكان اللي انا واقفة فيه 3 سلاسل، 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلف موجود عندي في الاتجاه ده. بنشتغل عمود فوق كل عمود بيقابلني. طيب اول 3 سلاسل اللي هي اول عمود عندي تحت خلاص اشتغلت فوقيها 3 سلاسل واعتبرتهم عمود. هروح للعمود رقم 2، بدخل تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين، بيكون عندي الضلعين الامامي والخلفي على الابرة، واخلي معايا كمان خيوطي اللي احنا بنخفيها واشتغل العمود بتاعي كده 2 عمود بلفة. يبقى احنا كده اشتغلنا 2 من ال3 اللي تحت، وده رقم 3 عمود بلفة. طيب وصلنا للزاوية اللي فيها السلسلتين، بشتغل فيها ايه؟ بشتغل فيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ فوق السلسلتين كده، 1 عمود، تاني في نفس الفراغ 2 سلسلة، 1 2، تاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة. وبكده بكون كونت زاوية جديدة، وهقول لكم كل 2 عمود بلفة بنحسبهم ازاي ومع اي مجموعة. كده قبل ما اروح لل3 عمود اللي بعدهم واشتغل، عندنا هنا اشتغلنا ايه؟ اشتغلنا طبعا 3 سلاسل، وبعد كده اشتغلت فوق كل عمود من ال3 اللي تحت عمود. احنا طبعا هنا وصلنا للزاوية، الزاوية بتاعتي اشتغلت فيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. الاتنين عمود اللي في البداية دول هيكونوا مكملين للمجموعة دي، وهناخد من الزاوية دي كمان 2 عمود بلفة. اذا بدل ما كان عندي العدد 1 2 3، هزود 2 من على اليمين و2 من على اليسار، هيكون العدد معايا زيادة عليهم 4، هيكونوا 7. هنا بردك نفس النتيجة، اشتغلنا طبعا اخر عمودين هيتحسبوا مع المجموعة اللي جاية في اليسار. لو حسبنا دلوقتي نقول ده 1 و2، نروح للي تحت اول واحد من ال3 يبقى رقم 3 عندي، واللي بعده هيكون رقم 4 في المجموعة اللي فوق دي، واللي بعده هيكون رقم 5. ووصلنا لفين يا بنات؟ وصلنا للسلسلتين. دايما في السلسلتين بنشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. احنا اشتغلنا كده 1 2 3 4 5، وجوه السلسلتين كمان 2 عمود كده 1 2. قبل ما اشتغل السلسلتين عايزين نعد بقى العدد بتاعنا بتاع المجموعة دي بقى كام؟ بقى 7. ليه بقى 7؟ لان احنا اشتغلنا فوق ال3 اللي تحت، واخدنا 2 من الزاوية دي اللي هي طبعا من هنا زودناهم عليهم، واخدنا 2 من الزاوية اللي على اليسار وزودناهم عليهم. يبقى كل زاوية بتكون مشتركة ب2 عمود بلفة لكل مجموعة. خلاص يا بنات، سلسلتين بقى 1 2، وابتدي اشتغل المجموعة اللي بعدها زي ما احنا شايفين، كمان 2 عمود بلفة فوق السلسلتين، 1 2 و3 عمود بلفة، 1 2 3. نرجع للزاوية 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، 1 2 1 2، تاني في نفس الفراغ 1 2. هيقابلني ال3 عمود بشتغل عليهم 3 عمود كده، 1 2 3. اخر سلسلتين عندي واخر زاوية بشتغل بداخلها ايه؟ 1 2 و2 سلسلة، 1 2، وداخل نفس الفراغ كمان 1. وفي اخر عمود اللي هو رقم 2 هبتدي اغير اللون بتاعي، اني بلف الخيط بدخل فراغي، الف الخيط اخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. هخلي بقى الشغل بتاعي الحلقتين بتوعي كده، وابتدي اجيب اللون التالت بتاعي. اللون الجديد بنسيب منه مسافة وبلف حلقة على الهوا بالشكل ده. داخل الحلقة بتاعتي بدخل وهلف الخيط وهخرج، وهشد الخيط واقفله عقدة بداية. هبتدي بقى الحلقة الموجودة عندي على الإبرة اسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. أطراف الخيوط كالمعتاد، بصوا احنا لما شدينا أطراف الخيوط في الفترة اللي فاتت خلاص الشغل عندي من ورا ومن قدام نضيف وزي الفل، من قبل حتى ما استخدم إبرة التنظيف. 1 2 تالت سلسلة،
بدخل فيها وبعمل غرزة منزلقة. تاني برجع اكرر اللي عملته في السطر اللي فات في نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هبتدي ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3. فوق كل عمود هشتغل عمود زيه، وفوق الزوايا اللي فوق السلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. يبقى كده نشتغل فوق العمود اللي بعد السلاسل عمود، والعمود اللي بعده كمان عمود، واللي بعده كمان عمود، واللي بعده كمان عمود. يعني كل عمود عندي بشتغل عليه عمود زيه بالظبط بدون اي نقاش. بعد كده اوصل للسلسلتين بيكون فيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. يعني السطر ده هو تكرار السطر اللي فات، بس طبعا مع زيادة العدد اللي بنشتغل عليه. بكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، وبعد كده هرجع لكم ونكمل اخر سطر مع بعض ونشوف طريقة التشبيك الخاصة بالمربع بتاعنا النهاردة. رجعت لكم تاني وكده بعد ما خلصت اخر زاوية هيقابلني اخر 2 عمود بلفة بيكملوا لي المجموعة طبعا الاولى من تحت. بشتغل عليهم 2 عمود، وفي اخر عمود بغير اللون بتاعي الجديد. ده 1 وده اللي هنغير فيه. هدخل الف خيط واخرج، الف خيط واخرج من حلقتين. هسيب بقى اللون اللي مش بشتغل بيه وابتدي اجيب اللون الجديد. قاعدة المفرش كله اخر سطر دايما بيكون عندي باللون الاسود. وطبعا اختيار الالوان يا بنات بيرجع لكم على حسب اذواقكم. في تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبنقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي دوت احنا بنشتغل فيه بطريقة معينة. ان انا بشتغل، شايفين الثلاث غرز اللي تحت خالص في العمود اللي في المنتصف؟ انا عايزة في العمود اللي فوق منه على طول في المجموعة التانية السطر التاني هبتدي اشتغل. انا عندي 3 اعمدة هنا، 1 2 3 اللي في المنتصف مش هشتغل عليهم. بس احنا طبعا عشان احنا واقفين في المكان ده فهضطر ارتفع 3 سلاسل او سلسلتين بس، وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع 1 2، وهعتبر نفسي ما اشتغلتش في المكان ده يا بنات. طيب هنروح نشتغل فين؟ زي ما قلت لكم بنعد بقى من تحت. انا عندي دول التلاتة اللي تحت، بشوف الاوسط فيهم فين واشوف اللي فوق منه على طول. هبص الاقي عندي هنا في اللون الاورنج دوت انا عندي 1 2 3، ومن الجهة دي 1 2 3، وده العمود بردك اللي في المنتصف. انا هنا مش هشتغل على الثلاث اعمده اللي في المنتصف، يعني ده العمود اللي في المنتصف، ده اللي فوقيه هسيب اللي قبله واللي بعده وهسيبه، وهروح اشتغل فين؟ هروح اشتغل عند العمود الاوسط دوت في حرف الفي بتاعه. يعني هلف الخيط بتاعي وهنزل فين بقى؟ ده العمود اللي في المنتصف وده العمود اللي فوقيه في المنتصف. هاجي فوقيه هنا، وطبعا انا سبت مكان الثلاث سلاسل، ما ارتفعت ما اشتغلتش فوقيهم حاجه. السلاسل الاتنين دول مجرد ارتفاع بس. سبت الثلاث سلاسل وهسيب العمود اللي بعدهم والعمود اللي بعدهم يبقوا الثلاثه اللي في المنتصف. وهاجي هنا في العمود اللي في المنتصف قبله 3 وبعده 3 هو اللي هدخل في حرف الفي فيه بالشكل ده اهو. هسحب الخيط من ورا وهشد لفوق بالشكل ده لغايه ما اوصل لطول الغرزه بتاعتي زي ما احنا شايفين، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين تاني مرة. لان احنا هنسيب من ورا كام يا بنات؟ هنسيب 3 اعمدة. اذا هشتغل التلاتة في نفس الفراغ بالشكل الساقط ده. هلف الخيط، هنزل من تحت هنا فوق العمود اللي في المنتصف في السطر التاني، هسحب الخيط وهخرج، هشد لفوق لغاية ما اوصل لطول غرزتي او طول السطر اللي انا فيه. هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. لتالت مرة بلف الخيط وفي نفس الفراغ بدخل واسحب الخيط وهخرج واشد لفوق، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. انا كده اشتغلت على الغرزة اللي في المنتصف دي في السطر التاني 3 غرزة عمود بلفة. الثلاث غرز اللي في السطر اللي انا اللي تحت دوت اللون الاحمر اللي انا كنت سايباهم مش هشتغل فيهم، هسيبهم وهشتغل على الغرز الاخيرة اللي باقيالي في السطر بتاعي اهو. هيتبقى لي هنا كام؟ ادي 1 2 3 4. هروح اشتغل عليهم بقى عمود بلفة عادي فوق السطر الاحمر عند حرف الفي عادي بشكل طبيعي كده. 1 ودي الغرزة التانية اهي. بدخل تحت حرف الفي في السطر اللون الاحمر واشتغل فوق السطر اللي انا شغاله فيه على طول. 2 3 4.
كده خلاص وصلنا لسلسلتين الزاوية بشكل طبيعي جدا. بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود كده، 1 2 1 2 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ 2 عمود بلف، 1 2. طيب خلصنا من الجنب دوت، فاضل لنا كده المجموعة اللي جاية نوضح فيها اكتر. انا عندي العمود اللي في المنتصف تحت اهو، واللي فوقيه اهو، قبل منه 3 وبعد منه 3، واللي فوقيه اهو قبل منه كام بقى يا بنات؟ 1 2 3 4 5، وبعد منه 1 2 3 4 5. طيب انا هسيب اللي قبله، يعني انا العمود المنتصف اهو هسيب اللي قبله وهسيبه وهسيب اللي بعده، يبقى الباقي لي كام؟ باقي لي هنا 1 2 3 4 هشتغلهم، وباقي لي هنا 1 2 3 4 هشتغلهم، دول بتركهم خالص. نشتغل اول واحد يبقى 1، واللي بعده كمان يبقى 2، واللي بعده 3، واللي بعده رقم 4. طيب بعد رقم 4 هنعمل ايه؟ هنكرر تاني الخطوة اللي عملناها هنا، العمود الساقط فوق العمود اللي في المنتصف في السطر التاني في حرف الفي بتاعه. ولو حابين تشتغلوا، طبعا هو مينفعش نشتغل بميل الأعمدة، لكن هو المكان بتاعي اللي بشتغل فيه هو ده، لكن لو حابين تشتغلوا في الفراغ اللي قبل او الفراغ اللي بعده مفيش مشكلة. لكن طبعا طريقتنا الصح ان احنا بنشتغل في حرف الفي للعمود اللي في المنتصف في السطر التاني. هلف الخيط على الابرة وهاجي بقى فوق العمود بتاعي. انا ما بشتغلش هنا يا بنات، سبت الفراغ ده وسبت الفراغ ده اللي هو تحته هشتغل فيه، وسبت الفراغ اللي بعده، وهنزل هنا في العمود اللي في المنتصف تحت حرف الفي في نفس المكان اللي اشتغلت فيه بالاحمر السطر اللي فات، هشتغل تاني فيه هو. هدخل اسحب الخيط واخرج واشد لفوق بالشكل ده لغايه ما اوصل لطول او ارتفاع السطر اللي انا فيه، واظبط شغلي بالشكل ده. الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده. تاني مره بلف الخيط وبنزل في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. بصوا يا بنات بيكون الشكل معايا ايه؟ شكل جديد مميز جميل جدا، مع تداخل الالوان باللون اللي هو الفسفوريات دي بطريقه جميله جدا، او بالوان الشمس او بالوان قوس قزح، هتكون حلوه جدا وجميله. بنسيب التلاتة اللي في المنتصف، احنا كده اشتغلنا 1 2، التالت ارجع بيتبقى لي 4 1 2 3 4 هما بس اللي بشتغل عليهم. اما التلاتة اللي انا اشتغلت مكانهم تحت بسيبهم من فوق اللون الاحمر مش هشتغل فيهم. 2 3 4 بيقابلني الزاوية، بكمل بقى عليها بشكل طبيعي 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، وبكرر نفس اللي انا كررته في الجهتين دول. هكمل لغاية ما اوصل للمكان دوت، وبعد كده ايه هرجع لكم. رجعت لكم تاني كده، بكون خلاص وصلت لنهاية الوحدة بتاعتي. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت طبعا 4 غرزة عمود بلفة، السلسلتين ماليش علاقة بيهم. شايفين بقى اول حرف في الاول غرزة اشتغلتها اللي هي اول غرزة كانت ساقطة عندي اهي، بدخل تحت حرف الفي بالشكل ده، او الفراغ بتاعي تحت حرف الفي الاول، بسيب السلسلتين اللي ارتفعوا خالص وبقفل بغرزة منزلقة، يعني بتجاهلهم تماما كأني ما ارتفعتهمش، علشان يبقى الشكل بتاعي بالشكل دوت مظبوط وتمام. طيب طرق التشبيك كتيرة، لكن احنا في طبيعة المربع بتاعنا النهاردة او المفرش بنشبك بغرزة الحشو. طريقة تشبيك غرزة الحشو وطريقة تشبيك غرزة المنزلقة واكتر من طريقة تانية هتلاقوها موجودة عندكم على القناة، وان شاء الله هنجمعهم كلهم واكتر منهم كمان في فيديو واحد، عشان يكون هو فيديو واحد بس لتشبيك كل الوحدات المربعة او المثلثة او تشبيك الوحدات عامة في الكروشيه. هنشرح دلوقتي كمان طريقة تشبيك بغرزة الحشو وطريقة التشبيك بغرزة المنزلقة، موجودة عندكم لو تحبوا تراجعوها، اتمنى ان هي تنول اعجابكم. باجي طبعا بجيب الخيط بتاعي بالشكل ده اهو، بس هنجيب الوحدتين بتوعنا، ده وش الوحدة وده وش الوحدة. لما باجي بشبك بغرزة الحشو بشبك على وشين الوحدة. الوحدة بتاعتي بيكون عندي حرف في هنا وحرف في هنا، كل حرف في مكون من حلقة أمامية فرونت لوب والحلقة الخلفية الباك لوب للجهتين. لما باجي أشبك طبعا باجي بجيب الخيط بتاعي الجديد وهقفله عقدة بداية بالشكل ده.
طيب هنيجي بقى من المكان اللي انا هبتدي اشبك فيه. هنا هسيب الضلع الامامي وهاخد الضلع الخلفي للمكان اللي انا واقفه عنده، والضلع اللي قصاده على طول من الغرزة اللي قدامي الضلع الامامي، يعني هاخد خلفي مع امامي وابتدي اشبك الخيط بتاعي. هسحب بقى الحلقة دي من تحتهم وارتفع سلسلة في المكان اللي انا طبعا شغالة فيه دوت. اما انك تدخلي تاني في الضلعين هما الخلفي مع الامامي وتشغلي غرزة حشو، او تكتفي بالمكان اللي انت شبكت فيه بس. هرجع تاني هدخل هسيب الضلع الامامي اللي قدامي وهدخل في الخلفي والامامي اللي وراه. شايفين يا بنات اللي هو الضلع اللي قدامه على طول الملاصق ليه مباشرة، ومن هنا بيكون عندي الضلع الخلفي بارز بردك من الجهة دي. اشد الخيط واسحب معايا حلقتين، هلف الخيط وهخرج منه. هرجع ادخل في الحلقة الخلفية مع الحلقة الامامية، اسحب الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين. ارجع تاني هسحب من الحلقة الخلفية مع الحلقة الامامية والف الخيط واخرج من الجهتين بالشكل ده. بالشكل ده لما باجي اشبك بتكون عندي الوحدات بتاعتي بالشكل ده، وبيكون عندي شكل بارز من فوق بيدينا شكل ديكوري جميل جدا. طيب انتي مش عاوزة تشبكي بطريقة غرزة الحشو، احنا شابكين في نفس المكان هو اهو، وعاوزين نشبك بطريقة غرزة المنزلقة. بس المرة دي بقى ايه، مش هينفع نفس التشبيكة، لان بغرزة المنزلقة انا بشبك دايما بايه، بظهر الشغل. وبلف الخيط وهدخل فين، هدخل في الامامي المرة دي والخلفي اللي هو بعيد عن وشي، واسحب الحلقة بتاعتي. هروح للغرزة اللي بعدها، بدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب مع الحلقة الخلفية من المربع اللي خلفها واعمل غرزة منزلق. بكرر امامي مع خلفي واسحب الخيط من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. امامي مع خلفي واسحب الخيط من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر امامي مع خلفي واسحب الخيط من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي او نهاية الوحدة بتاعتي اللي انا بشبكها ما بين كل مجموعة ومجموعة. طيب طريقة التشبيك، بجمع كل الوحدات جنب بعضها وابتدي اشبك بالطول كلها مرة واحدة. يعني مثلا انا عندي هنا المجموعات بشبك كل اللي بالطول مرة واحدة، وارجع اجيب الخطوط اللي هي بالعرض ايه، كل خط وخط بعد التاني. طيب بالشكل ده لما هنيجي بقى نعدل الشغل بتاعنا، طبعا بنشبك بنفس اللون اللي احنا بنكون شغالين بيه، اللون الاسود. بصوا بقى لما جينا احنا هنا كده دلوقتي شبكنا بغرزة المنزلقة ومن الخلف، هبص الاقي المكان دوت عندي مديني خط جميل جدا وبارز عندي هنا الحلقة اللي احنا كنا سايبينها من تحت من الجهة دي ومن الجهة دي، واللون الاسود طبعا هو بيكون هو النهاية، هو اللي بشبك بيه بردك الوحدة بتاعتي. دول طريقتين تشبيك سواء بغرزة الحشو او بغرزة المنزلقة. وعرفنا لو هشبك بغرزة الحشو من الخلف وغرزة غرزة الحشو بشبك من الأمام، وغرزة المنزلقة بشبك من الخلف. وفي طريقة للمنزلقة بشبك فيها من الأمام. في طرق كتير للتشبيك، مش هطول عليكم، إن شاء الله زي ما وعدتكم هنزلها لكم كلها في حلقة واحدة. أتمنى إن الفيديو بتاعي النهاردة يكون سهل عليكم وبسيط وينول إعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.